حلقة النهاردة عن شهر العسل. كل اللي عايزين يسافروا بره مصر جمعنا لكم أحسن 7 أماكن ممكن تسافروهم شهر عسل من حيث السعر والسهولة والرومانسية. جزيرة كوبيبي من أحلى الأماكن اللي أنا رحتها في حياتي. ناس كتيرة قوي مش عارفة إن في إقامة على جزيرة بيبي، وكتير قوي بيروحوا لها بس برحلة بالمركب ويشوفوها كام ساعة بس. الجزيرة عبارة عن ناحيتين، ناحية بحر وهدوء، والناحية التانية حفلات وسهر لحد الصبح. اللي عايزين الهانيمون بتاعهم يبقى الصبح بحر وبالليل حفلات، أكيد كوبيبي هي أحسن اختيار ليهم. فينيس هي أكتر مدينة رومانسية على وجه الأرض. التمشية في فينيس لوحدها حلوة جدا، يعني ممكن تلفوا المدينة كلها على رجليكم، ده غير إن الأتوبيس النهري أصلا فسحة لوحده، مطاعم البيتزا والباستا وتقعدوا تشربوا اسبريسو. فينيس لو ما كانتش غالية جدا كانت أكيد هتبقى في ترتيب أعلى في الليست بتاعتنا. بالي من أحلى الجزر الموجودة في جنوب شرق آسيا، الطبيعة فيها حلوة جدا جدا جدا. بالي مش عبارة عن شواطئ حلوة وبس، بالي فيها ثقافة مختلفة جدا عن أي حاجة شفتوها قبل كده، ده غير تاريخ الديانات الهندية والبوذية والمعابد العظيمة اللي فيها. طبعا برضو الطبيعة هايلة والجبال، وممكن تعملوا سيرفينج ومساج وتسهروا، كل ده موجود في بالي. بالي هي البلد الوحيدة اللي فيها حتة من كل حاجة. مفيش أحلى من باريس، مدينة الحب، The City of Love. لو مش عايزين تقضوا الهانيمون بتاعكم على البحر وبتحبوا المدن أكتر، باريس أكتر مدينة عريقة في أوروبا كلها، ده غير كمية التاريخ اللي فيها. وطبعا هتشوفوا ايفل تاور واللوفر ونوتر دام، وتاخدوا القطر الفيرساي وديزني لاند، وطبعا الريفر كروز، واكيد مش هننسى مولان روج. لو انتوا بتحبوا المغامرة وعايزين تعملوا حاجة مختلفة، الإجابة دايما هتكون أفريقيا، زيمبابوي. زيمبابوي طبيعة فيها خطيرة وبتديها رومانسية فوق الوصف، ده غير ان كمية الحاجات اللي ممكن تتعمل هناك ملهاش عدد، شلالات فيكتوريا وسفاري وهايكينج، وان انتوا بس تقعدوا كده وتتفرجوا على الحيوانات. زيمبابوي هتبقى تجربة مختلفة تماما عن اي حاجة شفتوها قبل كده. في المركز الثاني جنة المالديف. لو كانت المالديفز غالية جدا زي ما كل الناس فاكرين ما كانتش وصلت معانا للمركز الثاني. المالديفز فيها أماكن كتيرة ممكن تسافروها على بادجت صغير. هي فعلا الجنة على الأرض. أنا عمري ما في حياتي شفت مية شفافة كده أو حلوة كده أو رملة ناعمة كده. المالديفز هي فعلا ساحرة، كل حاجة فيها رومانسية، حتى شجر الكوكونات. حلقة الأسبوع الجاي هتكون عن المالديفز وإزاي تعملوا الهانيمون بتاعكم بادجت قليلة لوحدكم. واخيرا وصلنا رقم 1 اللي هي طبعا سانتوريني. كل اللي راحوا سانتوريني عارفين ان انا بتكلم على ايه، واللي ما راحوش هيتاكدوا اول ما سانتوريني رومانسيه ال 24 ساعه، وفيها احلى غروب شمس في الدنيا، ومنظر البيوت في الجبل وهي باصه على البحر من احلى المناظر اللي ممكن تشوفوها في حياتكم. وبرده فيها شواطئ ونايت لايف، وطبعا الاكل اليوناني من احلى الاكلات اللي انا اكلتها في حياتي. سانتوريني هي رقم 1. يا رب
رب تكون الحلقه عجبتكم وكانت مفيده. التكاليف اللي احنا حسبناها لكم كل البلاد اللي فاتت دي حسبناها زي ما احنا سافرناها بالظبط، بتكاليف كل حاجه حتى الميه اللي هتشربوها هناك. لو عايزين تعرفوا تحجزوا ازاي اتفرجوا على الحلقه اللي فاتت 9 خطوات للسفر. سبسكرايب علشان تشوفوا كل بلد من دول تسافروها بادجت ازاي.